السلام عليكم خوتي العزاز، كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير. اليوم اخوتي كتواجدوا في طريق المحطة اقامه الفتح. عندي هنا شي برطمات اخوتي كيتباعوا اثمنه مناسبة وال finition ما دايرش في السوق. اقامه اخوتي جوده عالية تبارك الله، ال finition والصح، les السنديكات، syndic، فيها parking سيارة في الكراج، فيها كلشي. هذا السوق كاسابارات اخوتي، هنايا راه عندها الموقع ديالها، راه عندها مستقبل. السوق حداها، العمارة هي هذه. عندي على الشارع كبير اخوتي، واحد appartement فيها 91 متر، شارع كبير هنايا. الشركة كتبيع 8200 متر، 8000 درهم 200 متر. السيد عنده واحد appartement هنايا كيبيعها 8000 درهم، 91 متر، 8000 درهم، parking السيارة ديالها وكلشي ديالها على الشارع الكبير. وعندي من شارع اخر حتى هو الشارع كبير ديال 20، عندي 91 متر، 7700 درهم للمتر. بحال بعطيتو تبعوا معايا الفيديو. appartement فين يا خوتي؟ appartement هي هادي اخوتي، 91 متر، 3 د البيوت. تبعوا معايا الفيديو تا الاخر تشوفوا ال finition والخدمة ديالهم كيفاش عامله. قريبا السوق كاساباراطا يكون هنا ان شاء الله، قريبا طريق المحطة. هنا ما كاينش العشوائي، هنايا عالو تيسموت، هنايا على العمارات، الناس اوروبا شاريين هنا. كوزينات كبارين، patio ديالها تبارك الله كاملة فيها patios. هادي اخوتي في 91 مترو، 91 مترو، 3 د البيوت، parking السيارة بكلشي ديالو، بال parking بال appartement بكلشي. ان شاء الله كتجي شي 75 مليون ولا 74، كتبقى ب 74. وعندي لا طرق كبيرة رئيسية، طرق كبيرة كتشوف الواجهة اخرى، 91 مترو، ما كايناش الفرق بزاف، ولا كيبيعها رخيص 8000 درهم، ناقص على الشركة 2000 درهم، 8200. الثمن ديالها كتبقى ب 78 مليون. الطرق كبيرة هادي ب 75 مليون، بال parking ديالها بالكراج بكلشي ديالها. تباعو كاملين هادو، تباعو كاملين، بقى شي حاجة قليله هنا. بيبان شي حاجة، بيبان صحاح تبارك الله. الثمن 7700 درهم. والسلام عليكم.